السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله معانا النهاردة فيديو جديد. الفيديو دوت طبعا مهم جدا لينا كلنا. الفيديو دوت احنا ازاي هنعرف نستخدم مكتبة الملفات الموسيقية الخاصة بالفيسبوك والمؤثرات الصوتية الخاصة بالفيسبوك. الفيسبوك بيتيح لنا مكتبة ضخمة للملفات الصوتية، بدل لما احنا طبعا بنجيب مقاطع موسيقى خارجية وبيظهر عليها حقوق طبع ونشر. فالفيسبوك عنده ميزة ان هو عامل مكتبة ملفات صوتية ومؤثرات صوتية زي مكتبة الملفات الصوتية اللي موجودة في اليوتيوب. طيب احنا هنستخدمها ازاي او هنجيبها ازاي المكتبة ديت؟ ماشي، اول حاجة بنخش طبعا على جوجل زي ما حضراتكم كده شايفين، وبنكتب هنا في البحث ادوات منشئي محتوى فيسبوك. ماشي، بنكتب هنا فوق في البحث ادوات منشئي محتوى فيسبوك. تمام، بيجي لنا الصفحة ديت. طبعا اهم حاجة بندوس على الثلاث نقاط اللي فوق، بنحول الموبايل بتاعنا الى الموقع الالكتروني المخصص اكننا شغالين من على الكمبيوتر او اللابتوب. طبعا هنا اهو جابها لنا، هندوس عليها بيدخلنا على الصفحة ديت. اول ما بيدخلنا على الصفحة ديت استوديو منشئي المحتوى، بندوس على جرب الآن، بندوس عليها بيدخلنا على استوديو منشئي المحتوى الخاص بالفيسبوك. طبعا نسيبه لما يحمل. اهم حاجة في كل خطوة بنعملها لازم نتأكد بان احنا على الموقع الالكتروني المخصص. اي خطوة احنا بنعملها او بيدخلنا على الصفحة اللي بعديها او المرحلة اللي بعديها، لازم نتأكد ان احنا على الموقع الالكتروني المخصص، على اساس ان هو يحول لنا الموبايل كنا شغالين من على الكمبيوتر. الصفحات اللي احنا بنشتغل عليها اللي عنده اكتر من صفحة بيجي فوق كده هنا وبيدوس على السهم دوت وبيختار الصفحة اللي هو هيشتغل عليها. لازم يتعلم عليها علامة صح كده. ماشي، ونقول له تم تحديد الصفحة ونرجع. تمام، طبعا احنا عندنا اللي هو انشاء مقاطع ليرز او تحميل فيديو او بث مباشر كده اكننا شغالين من على الكمبيوتر. وبعد كده بنخش هنا كده على إدارة الملفات، مجموعة المؤثرات الصوتية. بنستنى لما يحمل. ماشي، هيجيب لنا الصفحة ديت اللي هي مجموعة المؤثرات الصوتية. لازم نوافق على شروط الاستخدام ونوافق عليها، ونيجي هنا على الشمال ونقول له موافق. تمام، هنا بيقول لنا العثور على مجموعة مؤثرات صوت، بنقول له تمام. ماشي كده يا فندم. بص حضراتكم كده فتح لنا المكتبة بتاعة الموسيقى كلها. هنا مقاطع رائعة، هنا موسيقى رائعة لمقاطع الفيديو الخاصة بيك. تمام حضرتك، دي كل ديت ألبومات اهيت، كل دي ألبومات ممكن نستخدمها في شغلنا وفي الفيديوهات اللي احنا بننزلها على الفيسبوك. هنا طبعا جاب لنا كل الشغل بتاعنا اهوت بقى دوت، كل المقاطع. لو دوسنا على حاجة كده اهو. تمام، بعد طبعا لما بنختار
المقطع الصوتي الخاص بينا بنعمل له داونلود او تحميل من السهم ده. طبعا احنا هنا عندنا كده الانواع اهوت، لو دوسنا عليها بيقول لنا بيجيب لنا كل الانواع اللي احنا نقدر نشتغل عليها في المقاطع الصوتية. اطفال، صيني، سينما، كلاسيك. كل واحد بيختار الفئة اللي هو شغال عليها او الفئة اللي تناسبه حسب المحتوى. دي الانواع، وبعد كده بيجيب لنا هنا الحالة المزاجية. طبعا بيجيب لنا الحالة المزاجية، كل واحد برضو بيختار حسب المحتوى اللي هو بيشتغل عليه. ماشي. بعد كده هنا بيجيب لنا المدة. انتوا عايزين المدة، ممكن تختاروا المدة من هنا من 0 ل30 ثانية، من 30 ثانية إلى دقيقة، وهكذا. تمام. وبعد كده هنا الأغاني برضو، أصوات بلا أصوات كده، حاجات كده كلها طبعا تبع المؤثرات. وبعد كده بيجيب لنا إيقاعات، أهوت بطيء، متوسط، سريع، إيقاع النغمة ايه. ماشي. وبعد كده هنا لو طلعنا فوق كده بيجيب لنا اكتشاف مقاطع موسيقى، ممكن نخش برضو نكتشف وننزلها. طبعا هنا بيجيب لنا المسارات، وهنا بيجيب لنا المؤثرات الصوتية هيت زي ما احنا اتفقنا. كل دي مؤثرات صوتية، بس طبعا انا ما ينفعش نشغلها عشان حقوق الطبع والنشر. تمام. ولو احنا عايزين هنا المسارات بنخش بيجيب لنا هنا طبعا مقاطع الفيديو الخاصة، الكتروني، بوب، هوب، سينما. في مقاطع طبعا مقاطع جميلة كتير ومقاطع مميزة كتير. طبعا اي مقطع احنا عايزينه، بص حضراتكم كده، احنا بنعمل له داونلود من هنا، بندوس كده على التحميل وبينزل لنا على الموبايل. طبعا حضراتكم بتقعدوا شغالين وبتقعدوا تسمعوا المقاطع وبتقعدوا تختاروا الانواع اللي انتوا عايزينها على حسب كل واحد محتواه ايه وكل واحد شغله ايه. بيختار من هنا، بيقعد زي ما انتوا عايزين، بتنزلوا المقاطع وبتحملوها على الموبايل. اول لما حضراتكم بتبتدوا تعملوا فيديو للفيسبوك من برنامج المونتاج، بتختاروا الموسيقى اللي انتوا حملتوها وبتحطوها على الفيديو الخاص بحضراتكم. وكده يبقى احنا حلينا مشكلة الحقوق الطبع والنشر اللي بتنزل لنا على الفيديوهات اللي بننشرها او بنرفعها على واتش او على الصفحة العامة بتاعتنا او التجارية وعلى مقاطع الليرز. كده يبقى احنا حلينا المشكلة ديت علشان مفيش حد يجيله انتهاكات لما نقوم بتفعيل الربح على الفيسبوك. واي سؤال اي استفسار تحت امر حضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.